السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعرفكم بنفسي، أنا اسمي حمزة حسن، فني شبكات إنترنت. أول بداية عملي كانت في صيانة الكمبيوتر، من حوالي يمكن 10 سنين، ما يقرب 10 سنين، حاجة زي هيك. وبدأت بشكل تدريجي يعني أدخل في عالم الشبكات وأتعلم يعني مجال شبكات الإنترنت. بدأت بعمل شبكة سلكية، وبدأت بشكل تدريجي برضو إني أدخل في عالم الشبكات اللاسلكية. أول ما بدأت العمل في مجال شبكات الإنترنت اللاسلكية كان الموضوع صعب جدا، يعني كانت الأجهزة اللاسلكية قليلة جدا، يعني حتى كان ثمن الجهاز العادي التي لينك ما يقارب $100 تقريبا. فكان الإشي يعني صعب، يعني العمل في المجال هذا كان صعب، وبدأت يعني أتعلم فيه شوي شوي لحد ما ربنا أكرمني وصار عندي شيء من الخبرة في المجال هذا. وحبيت يعني إني أشارككم في الخبرة هذه وأفيدكم من خبرتي قدر المستطاع في المجال هذا. الحمد لله يعني لليوم أنا برضو بتعلم وبدور على شروحات وعلى دروس في المجال، وربنا يسهل يعني. بالنسبة للناس اللي حابة تشتغل في مجال شبكات الإنترنت سواء السلكية أو اللاسلكية، هو مجال حلو جدا وممتع. مجال سهل إنك تشتغل فيه، وكمان كبداية أو كأي واحد كأي إنسان يعني بده يبدأ في المجال هذا، رأس مال المشروع ممكن يكون بسيط طبعا حسب إمكانياته كل واحد، يعني ممكن تحط رأس مال كبير أو ممكن تبدأ برأس مال بسيط. فهو مجال سهل إنه الواحد يعني يبدأ فيه ويبدأ يشتغل فيه يعني ويسترزق منه. بالنسبة للناس اللي حابة تدخل في مجال الشبكات، أول حاجة لازم تحط في بالك إنه المنطقة اللي أنت بدك تدخل فيها أو بدك تبدأ فيها يعني بعمل شبكة أو شيء زي هيك، لازم يكون السكان يعني مهتمين بالمجال هذا أو مجال الإنترنت بشكل عام. يعني مش معقول مثلا تروح في مكان مثلا منطقة مثلا حكومية أو منطقة مهجورة أو عدد سكان قليل جدا وتبدأ تشتغل في مجال الشبكات. متطلبات الشبكات، متطلبات أي شبكة بكون دائما حسب الإمكانيات المتوفرة أو حسب رأس المال اللي متوفر عندك. ممكن تبدأ عمل شبكة سلكية مثلا برأس مال صغير جدا، يعني ممكن يكون رأس مالك ما يقارب $200 أو $300 بالكثير، يعني ممكن تبدأ فيه عادي يعني. المستلزمات حتكون مجرد لفة كوابل إنترنت، وطبعا الجودة برضو بتكون حسب رأس المال اللي انت حتحطه أو حسب الإمكانيات اللي عندك إيش الجودة اللي حتجيبها. الكوابل جودات طبعا. غير هيك إنه حيلزمك جهاز لتقسيم السرعة. يعني انت طبعا موضوع خط الانترنت هذا مفروغ منه، يعني هيك بدك تجيب خط انترنت. دايما البداية او بداية العمل مجال الشبكة ما بيبداش زي اي مشروع تاني، زي مثلا اللي بده يفتح دكانة ممكن يجيب مثلا بده راس مال كبير وحينزل بضاعة، حينزل مثلا كمية كبيرة من البضاعة. بينما اللي بده يبدأ في عمل شبكة ما بتروحش مثلا بتجيب خط مثلا 40 أو 50 ميجا بايت عشان توزع مثلا وتبدأ فيهم وتبدأ تعطيه مثلا 3 أو 4 مشتركين، لا. مجال الشبكات بيبدأ بشكل تدريجي وبكبر حسب حسب السمعة تبعتك وحسب الشهرة وحسب عدد المشتركين والناس اللي حواليك وقديش ممكن يعني ناس يتفاعلوا وياخدوا منك انترنت وتعجبهم خدمتك. البداية بتكون غالبا ب2 3 4 ميجا حسب طبعا سعر الميجا وإمكانياتك. أنت مش شرط طبعا بداية أنت تربح، يعني ممكن تحط في بالك إنه ما تربحش يعني من مجال الشبكة بداية عشان تكسب مثلا زباين وتكسب سمعة وهيك، ولقدام بتصير تربح. بس هون في نقطة مهمة جدا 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 في موضوع إنك تربح أو ما تربحش. ما بنفعش مثلا
تقول بدي أخلي الإنترنت مثلا سعر الواحد ميجا مثلا 40 شيكل أو 20 شيكل عشان الناس تجيني وتحسبها على قد رأس المال، وبعد هيك لما الناس تجي لك تصير سمعتك منيحة تروح رافع السعر للضعف. يعني ممكن أنت مثلا لو بدك تنزل السعر أو ما تربحش، ممكن تخليه مثلا قريب من السعر اللي ممكن ترفعه بعد هيك، أما مش ترفعه مثلا لضعف أو لأضعاف أو لمبالغ كبيرة تخلي الناس اللي يجوك في نفس الوقت يطفشوا منك أو يتضايقوا منك. الناس طبيعتهم إذا أنت أعطيته سعر بحب ينزل ما بحبش يرفع، فمجرد ما ترفع السعر لو إشي بسيط حيتضايق. فالأفضل إنك مثلا تشوف نظام أسعار أو سعر معين للخدمة اللي أنت بدك توفرها للناس، ويكون مثلا السعر هذا لقدام حيجيب لك ربح. وليش بقول لك أنا لقدام؟ لأنه الإنترنت حجم الخط كل ما كان أكبر كل ما تحمل عدد أكبر من المشتركين. يعني أنت مثلا الأربعة ميجا ممكن يشيل لك 4 5 10 مشتركين، حسب طبعا حسب يعني استخدام المشتركين اللي عندك. يعني عندك مثلا الزلام الكبار مثلا اشتراكاتهم غالبا بتكونش زي الشباب. الشباب بتكون مثلا معظم توجهاتهم على اليوتيوب وعلى الفيسبوك والفيديوهات اللي على الفيسبوك وغيره، فاستهلاك الإنترنت بيكون غالبا كميات كبيرة. بغير عن الزلام الكبار. الزلام الكبار يعني زلمة كبير مثلا لما بده يقعد على الإنترنت حيقعد مثلا على وكالات الأنباء يقرأ شوية أخبار، بقعد على الفيسبوك لو عجبه فيديو ممكن يشغله، ممكن ما يشغلوش، ممكن يحط له شوية بوست، ممكن مثلا يكون له قرايب برا ويكون بس بتواصل معهم على الفيسبوك أو على أي برامج محادثة تانية أو على الإيميل الجيميل أو غيره. أو ممكن يكون مثلا بيشتغل في شغل، يعني يكون مثلا بيشتغل في صفحة على الفيسبوك له أو نرجع لموضوع الخط. الخط الإنترنت طبعا أنا ليش بقول لكم مثلا 2 ميجا غير الأربعة والأربعة غير الثمانية والأمور هذه؟ لأنه أنت بتعتمد دايما أو الربح في الإنترنت بيعتمد دايما على عدد المشتركين اللي عندك وعدد المشتركين اللي ممكن ما يكونوش داخلين في نفس الوقت. طبعا كلنا بنعرف انه فترة الذروة بتكون في الانترنت غالبا من بعد العصر لا تقريبا 12 واحدة في الليل بالحدود هذه. الفترة هذه أكبر عدد من المشتركين ممكن يكون داخل، بغض النظر عن ناس تاني. في ناس مثلا بتنام بكير 9 10 بكون مثلا عليها دوام الصبح بكير حسب شغلها ونظام شغلها. في ناس مثلا بتكون بداية قعدتها على الإنترنت من الصبح بتكون شغلها مثلا في الليل أو دوامها ليلي أو أمور زي هيك. ففي ناس هتشتغل عندك، في ناس مثلا بكون شغل على الإنترنت قليل جدا يعني يوم بعد يوم أو حاجة زي هيك، يعني ما بتكونش هوايتها الإنترنت أو مش مغرمة فيه. ففي الأول وفي الآخر يعني قد ما تحسبها لازم أقل ما فيها 30% من المشتركين اللي عندك يكونوا فصلين. يعني فترة الذروة هاي لازم يكون عندك، لو عندك مثلا 100 مشترك لازم يكون من 20 ل 30 مشترك هدول فاصلين. هدول ال 20 أو ال 30 مشترك هن يعتبروا المربح تبعك. غير هيك إنه في عندك حاجات بدك تتشاطر فيها، يعني بدك تعرف تنظم مثلا المشتركين اللي عندك وتعرف الناس كيف تعاملها بالإنترنت. يعني أنت ممكن مثلا تحدد كمان السرعات اللي انت بدك توزعها حسب، يعني لما يكون عندك مثلا 2 ميجا او بدك تبدا ب 2 ميجا. 2 ميجا سرعه ضعيفه جدا، مش معقول مثلا يجيك مشترك يقول لك انا بدي 2 ميجا تروح تعطيه 2 ميجا، لانه لو حمل خلاص باي باي راح الخط كله تبعك. فإشي طبيعي يعني البدايه لما تكون زي هيك بدك تبدا بخطوط صغيره. المشكلة إنه عندنا تقريبا في غزة يعني الإنترنت صار متاح للجميع وبسرعات عالية جدا، فأقل سرعات لازم تبدأ فيها أنت للناس ممكن تبدأ بواحد ميجا مثلا أو أعلى. وإذا مثلا أنت شغال لاسلكي أو داخل في مجال اللاسلكي وممكن بدك توزع لاسلكي كمان ممكن تعطي 512 للجوالات. في النهاية يعني الفكرة إنه أنت قديش في عندك مثلا حمل على الخط
قديش بقل ربحك، قديش بتقدر توفر في الخط تبعك أو تحط عليه عدد من المشتركين بدون ما يصير عليه مثلا حمل وضغط عند الناس ويبدأ يقطع مثلا الإنترنت عندك وهيك. قديش تقدر تستفيد من الخط وبتاخد سمعة، لأنه كل ما كان الخط عندك مرتاح كل ما وصل الإنترنت بجودة أفضل للناس. نرجع نحكي مثلا في المتطلبات. يعني أنت ممكن تجيب لك خط إنترنت طبعا، وبيلزمك لفة كوابل الإنترنت مع سويتش 2 3 حسب أنت كم واحد بدك توزع، كم من نقطة توزيع بدك تحط في المنطقة اللي أنت فيها أو المنطقة اللي بدك توزع فيها. طبعا أنا لحتى الآن بحكي على شبكة إنترنت سلكية، ما دخلتش يعني في موضوع اللاسلكي أو مجال اللاسلكي. مجال الشبكات اللاسلكية أوسع من شبكات الكوابل بشكل كبير، وإن شاء الله يعني إذا ربنا قدرني لقدام حدخل معاكم في المجال هذا وحتعمق لكم أشرح لكم المجال اللاسلكي بشكل يعني مفصل. من ضمن الحاجات الأساسية في الشبكة بدك سيرفر لتوزيع الإنترنت. طبعا أقل سيرفر أو أرخص سيرفر بأداء جيد ممكن إنك تجيبه سيرفر مايكروتك 750 جي ال. في ناس ممكن تسألني مثلا ال 750 العادي أرخص منه هيك، فبقول لهم نصيحة يعني ما حدش يجرب الجهاز هذا. يعني أقل إشي 750 جي ال عليه العلامة هذه الجي ال. أما ال 750 اللي مش جي ال أو الإصدار اللي أقدم من الجي ال هذا ما حدش يشتغل عليه نهائي جدا، لأنه الجهاز هذا يعني أداؤه سيء. في بديل برضو المايكروتك تقريبا عندنا في غزة سعره فوق $100 لحاله، سيرفر المايكروتك الجي ال. فأنت لو بدك تشتغل وما قدرتش مثلا إنك توفر سيرفر مايكروتك حيلزمك ممكن يعني هذا ممكن تجيب بديل عن الجي ال، وهو أي راوتر برود باند. بس طبعا أنا اللي اشتغلت عليه في راوترات برود باند ممكن تقسم عندك السرعات زي التند أو غيره. اللي أنا اشتغلت عليه وعملي اللي هو التيبي لينك. راوترات البرود باند التيبي لينك ممكن من خلالها تقسم لك السرعات. هحط لكم إن شاء الله شرح لطريقة تقسيم السرعة على الراوتر البرود باند للناس طبعا اللي ما عندهاش مثلا قدرات انها تجيب مايكروتك او استغلت $100. عندنا في غزة طبعا نزلت راوترات هاي اللي بسموها المخراز، اللي هي مستخدمة بتيجي من اسرائيل يعني لعندنا. هذه الراوترات برضه بتنفع وادائها ممتاز جدا يعني لتقسيم السرعة، فممكن الواحد يعني يشتغل عليها مؤقتا كبداية لحد ما ربنا يعني يكرمه يصير عنده إمكانيات إنه يقدر مثلا يجيب سيرفر ويشتغل بشكل رسمي. بس في نقطة مهمة هون إنه الراوترات هذه ما بتتحملش يعني أعداد كبيرة زي السيرفر. يعني أنا ما بأيدش إنه الواحد يوزع لأكثر من 10 مشتركين أو 12 مشترك على الراوتر نفسه، وهذا طبعا بيرجع لكل واحد وتجربته. يعني ممكن الواحد لو حط عليه عدد أكبر من 10 أو 12 زي ما أنا حكيت فممكن إنه يمشي معاه. هذا بيرجع لكم يعني وبيرجع لتجربكم أنتم في المجال هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.